السلام عليكم. أهلا وسهلا بكم في كورس تعلم الجي اس من البداية للاحتراف على قناة جي اس زون. أنا إبراهيم أبو العينين، وإن شاء الله هنبدأ مع بعض خطوة بخطوة من الصفر إلى أن نصل لمستوى متقدم بإذن الله. في البداية لازم نعرف يعني إيه كلمة جي اس. جي اس هي عبارة عن اختصار مكون من 3 حروف، فالجي تعني جيوغرافيك، والآي تعني انفورميشن، والإس تعني سيستمز. إذا المصطلح هو Geographic Information System، وبالعربي نظم المعلومات الجغرافية. نيجي لتعريف علم الجايس. هناك عدة تعريفات لعلم الجايس، فالتعريف العام قال لي هي أداة أو وسيلة حديثة لإدارة المعلومات بواسطة أنظمة الحاسب الآلي. معنى كده إن أنا لو عندي أي حاجة ينفع أديرها بالجايس؟ أكيد لأ. لو أنا مثلا عندي نظام حسابات لسوبر ماركت، أقدر أديره بالجايس؟ لأ. لو أنا عندي نظام بنكي أو مصرفي، أقدر أديره بالجايس؟ أكيد لأ. نيجي لتعريف شركة إزري. شركة إزري هي الشركة الرائدة في مجال نظم المعلومات الجغرافية، وهي أيضا الشركة المنتجة لمجموعة برامج أرك جي إس. قالت هي نظم مكانية تقوم بإنشاء وإدارة وتحليل وتخطيط جميع أنواع البيانات. يعني إيه الكلام ده؟ يعني أنا أي حاجة عندي ما بيرتبطش بيها المكان ما أقدرش أستخدم فيها نظم المعلومات الجغرافية. لازم علشان أستخدم الجي إس تكون حاجة ليها علاقة بالمكان، إن شاء الله لو كانت شجرة أو عمود نور، طالما ليها علاقة بالمكان أقدر أديرها وأستخدم معاها الجايز. ففي تعريف آخر وهو أكثر دقة، وهو طرق آلية لإدخال وتخزين واسترجاع وعرض ومعالجة وتصنيف وتحليل ونمذجة البيانات الجغرافية. يعني أنا أقدر البيانات الجغرافية اللي عندي دي أعمل لها إدخال على الكمبيوتر، وأقدر أعمل لها تخزين، وبالتالي أقدر أعمل لها عملية استرجاع، أقدر أعرضها عندي على الشاشة، أقدر أعمل لها عمليات معالجة، أقدر أعمل لها تصنيف، عمليات تحليل، أقدر أعمل لها نمذجة مكانية. نيجي لأهمية الجايز. دلوقتي أنا على سبيل المثال لو عايز أروح مشوار معين ومعرفش المكان ده بيتراح له إزاي، أو إيه الطريق اللي أنا همشي فيه، قدامي حل من الاتنين: يا هسأل حد، يا إما هطلع موبايلي من جيبي وهفتح تطبيق جوجل ماب، وهكتب المكان اللي عايز أروحه. هلاقي جوجل ماب بكل بساطة رسم لي المسار، أنسب مسار أو أقصر مسار أقدر أوصل بيه للوجهة بتاعتي. طب لو أنا عايز أختار أنسب مكان لإنشاء مدرسة جديدة أو مستشفى، بيكون ده من خلال عدة معايير وشروط بقدر أنفذها من خلال مجموعة من التحليلات داخل الجي اس، أستطيع من خلالها تحديد أنسب مكان أو أنسب الأماكن لإنشاء المستشفى أو المدرسة. أيضا يستخدم الجي اس لإدارة الكوارث والمشكلات البيئية. يعني مثلا لو عندي فيضان هيحصل، وطبعا من المعروف إن الماء دائما يذهب للمناسيب المنخفضة، أقدر من خلال الجي اس بمعلومية الأماكن ذات المنسوب المنخفض توقع الأماكن التي سوف تتضرر من الفيضان. فالجي اس هي أداة أو وسيلة لحل المشكلات ودعم متخذ القرار. نيجي لمكونات نظم المعلومات الجغرافية زي أجهزة الحاسب الآلي، وهنعرف مع بعض إيه هو الحد الأدنى من مواصفات الكمبيوتر اللي أقدر أستخدمه. برامج نظم المعلومات الجغرافية زي الأرك ماب، الأرك جي اس برو، الكيو جي اس، كل دي برامج نظم المعلومات الجغرافية. البيانات لازم يكون عندي بيانات مكانية وبيانات وصفية. إدارة البيانات مش بس إن أنا يكون عندي بيانات، إن أنا كمان أعرف أدير البيانات دي من خلال إن أنا أعمل لها عمليات تصنيف أو تحليل أو نمذجة. أيضا لازم يكون عندي أفراد مدربين وكوادر على أعلى مستوى لاستخدام هذا النظام. البيانات الجغرافية في الجي اس بتنقسم إلى نوعين: البيانات المكانية، وهي البيانات التي تمثل بالرسم على الخرائط وتكون لها علاقة بالموقع الجغرافي، زي قربها أو بعدها من ظاهرات مكانية أخرى، أو لها علاقة بالموقع الفلكي، يعني بالنسبة لخطوط الطول ودوائر العرض. البيانات الوصفية هي البيانات التي توصف الظاهرات أو البيانات المكانية، وتمثل بصيغة الجداول الوصفية التي توصف الظاهرات مثل الاسم، العدد، المساحة، الارتفاع.
طيب زمان كانت الخرائط بتترسم وبيتكتب عليها البيان الوصفي بتاعها. يعني أنا لو رسمت خريطة لدول قارة أفريقيا، فأكبر مساحة لدولة هي الجزائر. تتوقعوا كده إيه هو قدر البيانات اللي أستطيع إن أنا أكتبه على الجزء الخاص بدولة الجزائر على الرسم؟ يعني مثلا هكتب الاسم، ممكن كمان أكتب المساحة. طب لو حبيت أكتب عدد السكان، أسماء المدن، نسبة الوفيات في كل مدينة. أكيد طبعا الخريطة مهما كان مقياسها مش هقدر أكتب عليها كل البيانات الوصفية عندي، وكذلك هي مش هتستوعب برضو كم البيانات الوصفية الموجودة عندي. ومن هنا جت فكرة الجايس، فأصبح لدي بيان مكاني مرسوم داخل البرنامج في طبقة خاصة بيه، بالإضافة إلى جدول خاص بهذه الطبقة يكتب بداخله جميع البيانات الوصفية الخاصة بالبيان المكاني اللي أنا رسمته، من غير ما أحتاج إن أنا أكتب كم البيانات ديت على الرسم بتاعي. مش بس كده، دي الجداول البيانات الوصفية متفاعلة مع الخريطة. يعني إن أنا لو حددت حاجة في الجدول الوصفي عندي، فورا يتم تحديدها على الخريطة، والعكس صحيح. يعني أنا لو جيت على الخريطة حددت أي ظاهرة أو أي بيان مكاني مرسوم، هلاقيه حدد لي في الجدول كل البيانات الخاصة بيها. لو رجعنا لمثال خرائط جوجل، أصلا خرائط جوجل في الأساس مبنية على فكرة الجايس. أنا لما ببحث عن موقع على الخرائط، أول حاجة أول ما أفتح التطبيق بلاقي عندي البيان المكاني مرسوم وموجود. بكتب في السيرش المكان اللي أنا عايز أروحه، ببحث عن المكان، بيقول لي أنت تقصد المكان كذا ولا قصدك المكان كذا، بيطلع لي اختيارات كده. فقوم أنا جاي مختار المكان اللي أنا عايز أروحه. يوم جاي أول حاجة يعملها لي إيه؟ يحسب لي المسافة. يقول لي والله المكان اللي بتاعك دوت على بعد مسافة كذا. أول ما أدوس على كلمة الاتجاهات، بيقوم بعمل مجموعة من العمليات والتحليلات، يطلع لي أنسب مسار أو أقصر مسار ما بين النقطة اللي أنا واقف عندها والمكان اللي أنا عايز أروح له. مثال تاني، شركة أوبر، التطبيق بتاع أوبر هو برضو قايم على فكرة الجي اس. أول ما أجي أفتح أطلب المكان، بيقول لي والله المكان دوت مسافته كذا وهيكلف قد كده، موافق، بدوس اوكي. بعد ما بدوس اوكي بيعمل عمليات تانية برضو، عمليات جي اس برضو خاصة بتحديد اقرب سائق ليك عشان يوصلك بيه. كل ديت تطبيقات في حياتنا بتستخدم الجي اس، واحنا بنستخدمها واحنا مش حاسين. طيب اتفقنا ان في الجي اس عندي بيان مكاني وبيان وصفي. البيان الوصفي مكانه في الجدول وعرفنا كده من شوية. طب البيان المكاني همثله ازاي في الجي اس؟ في 3 طرق بقدر امثل بيهم البيانات المكانية داخل الجي اس، وهي النقطة والخط والمضلع. لو انا عندي مدرسة او مستشفى، همثلها ازاي على الخريطة؟ بمثلها بنقطة، بحط نقطة في الخريطة. النقطة دي ليها احداثيات خط طول ودايرة عرض، بتقول ان ده احداثي المدرسة. طب وفي الجدول بقدر أسجل لها البيانات الخاصة بيها، بكتب إن النقطة دي اسمها مدرسة كذا، فيها عدد طلاب كذا، نوعها كذا، إعدادي أو ثانوي، وهكذا من بيانات وصفية. طب لو أنا عندي طريق أو عندي نهر أو عندي حدود سياسية عايز أمثلها، هرسمها إزاي؟ هرسمها بظاهرة الخط، وكل نقطة مكونة للخط بتحمل إحداثي بالطبع، خط طول ودايرة عرض. وفي الجدول بقدر برضو أدخل للخط دوت البيانات بتاعته، اسم الطريق، الاتجاه، السرعة القصوى، وهكذا من بيانات. طب لو أنا عندي يعني بيانات ليها مساحة زي المحافظات، أنا راسم المحافظات بتاعت الجمهورية، فكل محافظة ليها مساحة، فدي همثلها بالمضلع. يعني أي حاجة عايز أظهر مساحتها أو أعرف مساحتها لازم أرسمها على شكل مضلع. وبرضه في الجدول بيتكتب فيه البيانات الوصفية عادي، مفيش مشكلة، من اسم وعدد سكان ووظيفة وكل ما يخص المضلع اللي أنا رسمه دوت. طيب دي مجموعة من الأسئلة بتلخص النقاط اللي شرحناها في الدرس. لو في سؤال معرفتش تجاوبه تقدر ترجع للجزء الخاص بيه في الفيديو وتعرف إجابته.
وبكده نكون وصلنا لنهاية درسنا، نشوفكم في درس قادم.